انت هاد ما رح تقدري عليه، هاد مو مثل امجد اللي بكب مرته وبيته كرماله، هاد باينته غير تركيبه. حبيبتي ولارا كمان غير تركيبة كل البنات اللي مرقت عليه بحياته، وانت بتعرفي هذا الشيء كثير منيح. ممكن عزبك تشعل لي السيجارة؟ تكرم. شكرا. هاي للدعاء حسابي. تسلم. كان بدك تسمحي لي يكون طلبك الأخير على الحساب. لا طبعا هيك ما بصير. ليش؟ بيصير وكتير. طيب شكرا. تفضلي حبيبتي شرفي. يا ويلي مأواكي. العمى هاد شو جابوا لهون؟ يا الله منك يا سارة، هلأ ما عاد تعرفي تفتحي الباب لحالك. صباح الخير. صباح النور. أهلين. أنا آسف بس شفتك جرحتي إيدك قلت لأجي أطمن عليك. لا ما في شي، جرح صغير كتير. سلامتك، إذا بدك أي مساعدة أنا جاهز. طيب بس لغير ثيابي. تفضل. وهي شلناها ولساتك عايشة. ميرسي كتير، شكرا لك. أهلين. مرحبا. مرحبا، أنا زيد. سارة.